هاي اخر لحظة، اخر شوفه لكم، اخر شوفه راح يشوفون بيها سنوني قبل العملية. انتظروا شلون دكتور دخيل محمد. يا هاي طبعا هاي هسه انا وقت ريست، هاي الطبقة الفوق ما طبعا ما احكي كمية الفرحة اللي بداخلي، يعني حقيقة الدكتور يعني كله بعد منه هيك كله هيك اضحك. بعد ما غادي ما احكي وياكم، يعني احكي اضحك بوجهي. ماكو كل سهل الدكتور، ماكو يعني بدون بنج، شغله كلش حلو ممتاز. لا والحلو بيه قال لي ما اخلي ضحكتك توصل للركن، قلت له لا عاد وين؟ قال السريع محمد القاسم بحي الكرخ ورصافه. ابتسامة بيه من بيه بس الحيدر خطيه. بيش؟ ب 400,000 ابتسامة direct veneer، من تحكي تقول فينير هيك تضحك هيك. بيش؟ ب 400,000. هذا العرض فقط من طرفي، اللي يجي من طرف حيدر خطيه. هاي الابتسامة 100%. بعد شو تريدون؟ المكان وين؟ شارع المغرب، الأعظمية، شارع المغرب، مستشفى المؤيد الأهلي، بالطابق الثاني. متواجد الدكتور من الساعة 12 الظهر للساعة 9 بالليل. ولا تنسون من طرفي. يلا bye bye.